Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا ال mini vlog. اليوم ال week-end، فقررت ناخذ ميرال هاد spectacle pour enfants. شفنا و après خدينا des bonbons، خديت لها des bonbons، خديت لها des cadeaux، des jouets، حوايج، خديت لها بزاف عفاسي شابين الميراي. وانا bien sûr لازم ندخل روحي وشريت هاد la veste من عند مافي. après رحنا فطرنا، وهذا baby shark من ضمن les cadeaux اللي شريناهم لها اليوم. علاش راني نقول لكم شرينا وشرينا ولعبتها بزاف؟ puisque هنايا في تركيا رانا في موسم ولا في la période تاع ال promotion، تاع التخفيضات. راهم ما شاء الله المحل اللي تدخلوا له، الماركة اللي تدخلوا لها، تلقاي دايرين فيه التخفيضات. par exemple زدت juste عند Gratis اللي هو تاع ال cosmétique، زدت خديت معاه ال cosmétique اللي خصني، وختامها مسك. زدنا طلعت مع ميراي في هذا الحصان المتحرك، فرحت بزاف به. وحبيت تاني نوري لكم هاد le boot اللي شراه le papa تاعها، باش نقول لكم شراه من Ayakkabı Dünyası اللي هنايا هي معروفة بلي تبيع غاليه، mais راهم دايرين 50% من التخفيضات. c'est pour ça راني نوري لكم، لانه اللي يجي هنا vacances ولا بغرض ال shopping يغتنم الفرصه. بقاو على خير.